باش يخرجوني بقاو يزيفطوا لي الشاف ويدير معايا زكا. Déjà دروك راني arrêt maladie، déjà راني مدروره، مرقبتي راها مكوانسيه. زيفطوا لي عاود، بغاو يبدلوا لي site باش نبقى نخدم في هذوك روميزيتا. D'accord. روميزيتا ما قدتش نخدمها قبل، خدمتها في الاول و déjà انا دايرة opération، ما قدتش نهود الارض و nettoyer غاية غاية. Oui، دروك راني معاهم problème. هما واش راهم باغيين؟ هما راهم باغيين يديروني licenciement. راهم باغيين. En plus de ça راك عارف كيش راني نخدم. لا، نعرف، على باليش لا كاين، بصح انت راك باغي نسقسيك. قول لي. نسقسيك هذا le point، نسقسيك le point هذا كاع ما يغلط، باش يدوها معلومة صحابنا، خاوتنا وخواتاتنا. غير واحد ال point بعد كملي. صح، كي راكي تقولي بلي راني arrêt de travail، كيفاش راكي دايرة هكا؟ كيفاش les indemnisations؟ كيفاش راكي دايرة؟ زفت لهم غير ليهم، ما زفتش الجهة الزوجه، وهما على بالهم انايا كيش راني. لا. اه d'accord، c'est bon، c'est bon. Bon، جماعة الخير، غير باش هذه déjà راني حكيت لكم عليها، ça fait bien longtemps. انسان من يكون على بالكم الخدمه، كي يكون خدام faites attention، الا قدر الله سبحانه وتعالى حاجة grave ما عندوش عليها وكيفاش باش راني عارفه بلي ما نخلصش وما رانيش باغية نخلص. Non، معليش معليش اختي معليش، انت راكي عارفه. خليني نقول للناس اللي راهم déjà مساكين هنا معنا، كاين اللي بزاف عنده داير une déclaration، soit un CDI ولا un CDD ولا intérimaire، ايا ويصرى له كيما نقولوا un accident de travail ولا يبغي absenter ولا حاجه، ايا justifier زعما باللي عندي un arrêt de travail ولا. جماعة الخير، faites attention، كاينه حاجة نقولها لكم: si vous êtes sans papiers وراكم خدامين و déclarés، faites attention تدي un arrêt de travail الا اذا كان عندك ال numéro de sécu صحيح. نعاود، الا كان عندك رقم الضمان الاجتماعي صحيح. Sinon رايحين يدوموندو باش يبعثوا la sécurité sociale باش تولي تخلصك ويبقاو عندك un problème وما يبقاوش عندك ال numéro. Après من موراها يعملوا لك un problème ويخرجوك من الخدمه. واختي زيدي كملي. Oui، هما من النهار الاول عارفيني كيش خدامه هذه 3 سنين، عارفين، و je suis sûre et certaine بلي ما يزيفتوش l'assurance. انا هي ال problème علي راني حاسه بالحقره. غادي نقول لك حاجة خويا. D'accord. يا والله ما راني طلقتهم. معليش. دوني. المهم. في البلاد والله ماني طلقتهم. صح، معليش. Non، هما مش رايحين زعما باش يحقروا. انت راكي حاسه بالحقره وربي يكون معاك، وما غاديش نقول لك باللي راكي غلطه، خاطر des fois نلقاو هذا الشيء ونلقاو امور تعسفيه ونلقاو عنصرية ونلقاو هضره ماشي مليحة وكل شيء. بصح باش يعملوا لك، راكي avec un contrat CDI، وباش يعملوا لك un licenciement، ماشي غير واحد يدير un licenciement، un licenciement avec un motif، وعندك ال syndic تاعك وعندك l'inspection du travail وعندك la CGT وعندك les prud'hommes. هادو صوالح كاع ما تعمريش راسك. كاينه حاجة برك اللي نوصيك عليها toujours: ما ديريش faute grave، ما ديريش كيما نقولوا حاجة اللي تخلي يحكموا عليك اتو ومن بعد ما غادي تربحي والو. Même خلي licenciement يرسلوا لك باش ديري زعما ويبلغوك وبتسنين ما تسنيش وتبداي في الاجراءات تاعك normal. هذه ما كاين حتى مشكل وحقك ما يضيعش، والله ما يضيع حقك. مشيت عند ال syndicat، زفت لهم ايميل، ما ردوش عليه، ما قيموهش. حتى مشيت عند l'assistante sociale، زفت لهم ايميل، ما ردوش عليها. زفتنا ال médecin travail، déjà دروك عندي قصر 24، عندي rendez-vous مع médecin travail، رد علينا تم تماك. زفتنا l'inspecteur de travail، صح مازال ما ردتش، يبان لي عندها بزاف ابا ماشي حتى ندير plainte. Oui. طيحوا لي صحتي علي من بات لهم قاسوني، فهمني؟ مش غيانه، والله ما غيانه. انا déjà في ال site تاعي راه كاين ربعه مساكين، عندنا كريه، عندنا بزاف صوالح. خدموا على بالك بلي خدموا معنا في الصيف كاع les gardiens تاع ارياض، رومبلاسيناهم، والله العلي العظيم ما عطاونا ساعة زياده. نخدموا خدمتنا ونخدموا خدمة تاع ارياض. و même هذا الشيء ما كانش زعما في le contrat؟ Non، ما كانش في ال contrat. انا عندي les preuves تاوعي. شوف بالخف دقيقه، سامي تخدم بالادوات اختي، ما عندك حتى حق. اخي كريم هو اللي تعرف الادوات و... سامي تخدم بالادوات اختي، ما عندك حتى حق، واللي تعرف الادوات واللي تعرف باللي ما عندها حتى حق وما عندها حتى هذه وما عندها حتى هذه. مليح خويا، والله لا مليح. روح خويا حوس l'article 51 52 و l'article 51 58 52 حتى 58 في le code du travail، ومن بعد هضر. اخي الكريم، اي واحد مسيني un contrat CDI، soit sans papiers ولا خدام نيشان، يعني عنده une situation régulière، il a le droit comme tout le monde، comme tous les employés. وين يمشي يشكي يدي حقه، les remboursements تاعو، les indemnisations تاعو، ويزيد يحكم باش يدي un rappel. بالخاف وليتو تعرفوا الادوات و vous n'avez pas le droit. هي هي قشبختو في ناجي المريم، طيحتوا البق على بعضكم بعض، طيحتوا البق على بعضكم بعض. ما عندكش الحق. واه زيدي كملي، زيدي اختي، زيدي كملي، زيدي هذه كملي. هي يعني دروك راه عندي rendez-vous مع médecin travail، وغدوه ان شاء الله normalement راني ماشيه عند la police باش déposer plainte. قبل CGT قال لي بلي خاصك تعمريهم، عمرتهم، ملي كانوا يجوا يزقوا عليا وكل شيء. من حقك اختي الكريمه، من حقك، سمعتي؟ وربي يكون معك والله يسهل لك اموراتك. ان شاء الله علي، دوك نزيفط لك في الواتساب ولا encore. صاي، المهم راه عندي numéro جديد تاع الواتساب، عاود ارسلي لي هنا في التيك توك باش نخلي لك ال numéro تاعي جديد تاع الواتساب. حقك. oui. حقك اختي، وندعو لك ربي يفرج عليك وربي يكون معك، وماشي حاجة سهلة امرك بهذه الصفه. اختي الكريمه، الله يقدرك والله يقدرك والله يقدرك، وادعوا لها ربي يقدرها ان شاء الله وربي يعطيها كما نقول الصبر. بالله العظيم عليك، انا ربي هو اللي حاسبني في الخدمة ماشي العبد. خدمت معاهم 3 سنين وشهرين، شوف بالك كاع réclamation بالك عندي خطره ولا زوج. كاين السكان اللي هما يزيفطوا الاليات، يقولوا لهم بالقبل كنت ندير remplacement بزاف، يقولوا لهم باللي البنت اللي جبتوها في بلاصة ال gardien تخدم غاية الغايه. كنت نمشي لهم الخدمة غاية الغايه. à la fin مين بانت لهم يجي وكان جا عندي وقال لي باللي الله غالب ما قدش نزيد نكمل معاك، عندك 3 شهور دبري خدمة واحدة اخرى روحي. بصح ما تصغرنيش وديرني باللي مهبوله وتجيب تزيفط لي النساء والرجال ينرفيوني. راك فاهمني خويا؟ راني فاهمك، راني فاهمك. شوفي، انا راني قلت لك وراني فاهمك، وعلى بالي كاع كيما نقولوا الممارسات والضغوطات اللي راهم عليك ويمارسوهم عليك، surtout كيما نقولوا احنا من le côté psychique. ما تقلقيني والو. راني مريضه خويا، والله راني مضروره. على بالي، على بالي، على بالي. شوفي، زيفطي لي في الواتساب هنا باش نعطيك ال numéro. ما تعمريش كاع راسك، اللي فيها الخير كاع ما تعمريش راسك ورانا معاك. اي حاجة دوك، اي حاجة نتمشى فيها دوك نعاود نقولها خويا. ماشي كاع مشكل. الله يحفظك والله ينورك والله يطول عمرك ان شاء الله، وربي يشافيك ان شاء الله والله يعطيك الصحه. هذا الله يحفظك. صح. سلام. وادعوا لها ربي سبحانه. امراه خير من مليون شبه رجل. امراة طايحة والغرب. وكاينه حاجة نقول لكم من بكري يقولوها لنا جدودنا، هذه يقول لك خدمة في فرنسا وفرنسا يعني طيح الصحه. c'est vrai، كاينه منها، طيح الصحه، c'est vrai، طيح الصحه، و c'est vrai طيح الصحه. ومن بعد في التالي راكم شفتوا الاخبار تاعنا حنا، ما كاش اللي ماهوش مريض، ما كاش اللي ما عندوش l'hernie discale، ما كاش اللي مسكين ما عندوش كتف طاير، ما كاش اللي ما عندوش هذه، ما كاش اللي ما عندوش bronchite، ما كاش. لا، حنا شنو نقولوا؟ الله ان شاء الله ربي يفرج عليك والله يقدرك والله يعطيك الخير. ويعني هذا يعني كما نقولوا احنا مثال يقتدى به، سواء للمراة ولا للراجل. كاين عندنا des jeunes صحاحيهم ما يخدمش. خدم خويا، خدم، خدم، ما تبقاش تجري من مورا الزواج ومورا الورق. تتلف لك لا بغات تدخل معاك 100,000 اورو وتقعد تجري باش تتزوج ودير هذه ودير هذه ودير هذه، تسيب هذيك 100,000 اورو كملت وانت ما حكمتش الطريق نيشان. خويا، كي تكون بسكنتك وتكون بخدمتك، اقسم بالله العلي العظيم لا تنير امامك الطريق، تولي تعرف تخمم وتعرف شا دير. بصح تولي تجري تجري مورا الاوراق مورا الاوراق مورا الاوراق، soit ترتكب خطا، soit تطول على روحك، soit تدي عقوبه اداريه. انا نقولها لك كيف بلاتي. فتحي، السلام عليكم خويا. وعلي السلام، ça va؟ لا باس والله، الحمد لله خويا. الحمد لله والله. غير علي قالت لك تسلي في الواتساب، هي ما ردتيش، ما نسقسيك هنا وصاي، ما كاينش كيفاش. لا بصح لازم فتحي لازم نقرا هذوك الوراقي. ولا تبغي خويا، ولا تبغي تهضر اهضر normal، ما عنديش problème. ما قريتهمش علي؟ لا ما قريتهمش. تامن يامس يامس كيما خليتكم.